السلام عليكم. طبعا هالكلام جدا مهم من فضيلة الشيخ حازم الباوي، ورسالة واضحة إلى كل عشائر وبالخصوص العشائر الجنوبية. تابعوا الفيديو. محفوظ، شوف محفوظ يشتغل بمالات الله خليه على راسي. محفوظ مسوي له سناين خليه ياخذ راحته. دينكم وين؟ مسوي لك سناين وحدك، ولا كان عند دين قتل من اجله الحسين سلام الله عليه. انا عندي دين قتل من اجله علي بن ابي طالب، عند دين قتل من اجله الرضيع 6 اشهر مقمط، عند دين قتلت من اجله الزهراء سلام الله عليها. تالي ما تالي تقول لي اخذوا سننكم لكم عندنا سناين، من يوم اللي والله عتم قتلة الانسان مثل شربة الماء. لكم وقفة يوم القيامة طويلة جدا طويلة، واريد بهم الخير، ما اريد اعمم، ما اريد اقول الكل، بس هذا الانسان عزيز عند الله عز وجل. الله شو يقول بالقرآن؟ يقول ولقد كرمنا بني آدم.